السلام عليكم. نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم باذن الله غنشارك معكم واحد الحلوه تنقولوا لها السبيكه معروفه في لي باتيسري كامله. نتمنى ان شاء الله باذن الله تجربوها ولا تبغيوها الكبار والصغار، والمواد ديالها بسيطه وسهله وتخرج واحد العدد كبير. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير مع طريقه التحضير، ودائما تنقول لكم شكرا على حسن المتابعه ديالكم وتحياتي للجميع. ونبداو على بركه الله. بالنسبه للمكونات ديال الفوندو عندي جوج بيضات، خديت الابيض البيض فقط. تنبرهن بان جوج بيضات الابيض البيض اللي درت، الصفر نحتاجو مسائل وحده اخرى. غندير ابيض البيض، غندير معاه واحد شويه ديال الملحه، وغادي ندير معاه واحد القطرات ديال الخل او الحامض. انا ما عنديش الحامض واجد دابا، عندي الخل، غندير جوج قطيرات ديال الخل. بالنسبه للسكر كلاصي تقريبا عندي جوج ابيض البيض تندخلو فيهم ما بين 2.5 ديال الكيسان قياس العلبه حتى 3 الكيسان. انا في هذا الاناء دايره 3 ديال الكيسان، نشوف شحال يدخل لي والباقي نوريه لكم، اولا ممكن يدخل كامل على حساب الخليط شحال يعني الجراوه كيف خصها تكون. غادي ندير السكر كلاصي ونبقى نخدم شويه بشويه، نبقى نزيد شويه بشويه. كيفاش تشاهدوا ان القياس اللي خصو يكون عندي في الفوندو بهذا القياس. عندي تقريبا دخل ليا 2 كيسان ونص في قياس 2 ديال البيضات، باش ما يكونش قاصح وما يكونش جاري بزاف. 2 كيسان ونص. كيفاش تشاهدوا بالنسبه يعني مذاق، انا بغيت ندير له واحد شويه ديال الفاني نولي نخدمو، وانتم بالنسبه للمذاق اللي بغيتو ديروا فيه، ومن الاحسن غير الفاني. لقاش درتو شي مذاق اخر اللون يتغير. باش غادي نزوق السبيكه، بالنسبه اما الكونفيتور على حسب الاختيار ليكم او الناباج. انا غادي ندير الناباج. طلقتو مزيان كي تشاهدوا، خدمتو شويه طلقتو باش يبقى هكا سائل، وغادي ندير له واحد شويه د الملون غذائي. سنخلط مزيان باش ديك الملون يذوب مع الناباج، واللي عندها الكونفيتور تيجي حتى هو غزال.
كي تشاهدوا بالنسبه للمكونات ديال السبيكه، عندي لاباط فيوتي اصلا فايت حطيتها معكم. دائما تنوجدوها قبل ونديروها في المجمد الوقت اللي تنحتاجوها تلقاوها واجده سهله، وكل ما كانت في المجمد او في الثلاجه كل ما تزيد مزيان بالنسبه للاباط. كي تشاهدوا عندي الفوندو، عندي يعني الكونفيتور اولا الناباج، مكونات سهله وبسيطه ولكن النتيجه تجي تبارك الله غزاله. بقاو معايا باش تشوفوا طريقه التحضير. من بعد ما طلقت لاباط، السمك ديالها ما تيكونش غليظ بزاف، تيكون رقيق كتشوفوا. غنخوي الفوندو دابا كي تشاهدوا، وغادي نطلقو بالسباتول على لاباط كامله. كي تشاهدوا من بعد ما سرحت الفوندون فوق لاباط، دابا وبالنسبه لاكوش تكون رقيقه، يعني ديك العدد اللي ذكرت لكم راه واخا تبان لكم بانه قليل ولكن سرحته على لاباط كامله باش تجي لاكوش رقيقه. درت الناباج في هاد البوجو طابق كي تشوفوا، غنقطع الرويج ديالو ونحاول ما امكن ندير هاد الخطوط بحال شكل الملفوي تنصوبو دائما. من بعد ما كملت غادي ندخلها للفران. الفران على درجه 180 حتى 200 تقريبا، ديك نص ساعه ديال الطياب، بحكم ان لاباط ما غليظاش بزاف، يعني لاباط راني مرقاها باش ما تاخذليش واحد المده ديال الطياب. بقاو معايا باش تشوفوا الشكل النهائي. كي تشاهدوا من بعد ما طابوا ما شاء الله تيجيو فنين، رغم ان السمك ديالهم كان يعني رقيق بزاف، بحكم ان لاباط فيوتي مرقه. شلعلو كيف جات هائله، راه مازال سخونه، نخليها على الماء شويه وعاد نقدمها لكم. كي تشاهدوا الشكل النهائي ما شاء الله تجي غزاله، نتمنى تجربوها، مرقه لذيذه ما تشبعوش منها. كي تشاهدوا انها رغم راه مازال ما بردات بزاف، راه مرقه ومقرمشه وماكلتها خفيفه بزاف. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم، ونتلاقاو باذن الله في وصفه واحده اخرى، وتحياتي للجميع. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.